السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية. ومحاضرة اليوم هي الرقم 5 من الوحدة الثانية بعنوان كيرشوف لو. وكيرشوف لو طبعا هو من القوانين المشهورة في تحليل الدوائر الكهربية، ومر عليكم سابقا وبتعرفوا أنه أغلب المسائل اللي حليناها هي في استخدام قانون كيرشوف من خلال تطبيقها على الدوائر الكهربية لإيجاد الجهد والتيار المطبق على كل عنصر من عناصر الدائرة الكهربية. طبعا موضوع كيرشوف اجى بعد ما اخذنا قانون لو وتعرفنا على النود والبرانشز واللوب. وقانون كيرشوف زي ما انت شايف في الصورة التعبيرية هذه هو عبارة عن شقين. الشق الأول هو كيرشوف كارنت لو وكيرشوف فولتج لو. وهذه المحاضرة تعتبر من المحاضرات الأساسية لتحليل الدوائر الكهربية، لأنه اليوم حنتعلم في أول محاولة لتحليل الدوائر الكهربية باستخدام قانون أوم وقانون كيرشوف معا. أوكي؟ طيب، في البداية خلينا نتعرف على كيرشوف's لو وناخذ الشق الأول منه اللي هو كيرشوف كارنت لو. اللي وضع هذا القانون هو العالم كيرشوف، وهو عالم فيزيائي ألماني في القرن التاسع عشر. وقانون كيرشوف باختصار المعتمد على التيار هو في الحقيقة يعتمد على مبدأ الحفاظ على الشحنة، وهذه من أول الأساسيات اللي درسناها، إنه الشحنة محفوظة، بمعنى إنه low conservation of energy of charge require the algebraic sum of the charge within a system cannot be changed. وطبعا الشحنة تنتقل من مكان إلى آخر، وبالتالي الدائرة الكهربية الشحنة اللي حتيجي من البطارية حتتوزع في داخل الدائرة الكهربية، وبالتالي ما أعطي يساوي ما إيش؟ ما أخذ. هذا الكلام بالنسبة للتيار يصبح كالتالي: The algebraic sum of the current entering a node is zero. وبالتالي بدل ما أتعامل أنا مع الشحنة التي لا يمكن قياسها وتقديرها لأنها بتدخل مع الزمن، فبالتالي أنا بدي أتعامل مع شغلة محسوسة وهي التيار. لذلك تحول القانون وترجم قانون الحفاظ على الشحنة إلى قانون يتعلق بالتيار الكهربي، ولا سيما أن الشحنة والتيار وجهان لعملة واحدة، فبالتالي أصبح the algebraic sum of the current entering a node is zero. يصاغ رياضيا هذا القانون من خلال العلاقة summation of current IN بيساوي زيرو، بمعنى أن إذا كان عندك عدد من البرانشز أو عدد من السيركت إليمنت عددها N، فعند أي نود عند أي عقدة فبالتالي يتحقق هذا إيش الشرط، إنه التيار في العنصر رقم 1 زائد التيار في العنصر رقم 2 زائد التيار في العنصر رقم 3 جميعهم إيش بيساوي صفر. وطبعا بدي أميز ما بين entering or leaving، لأنه التيار في العقدة إما بيدخل على العقدة أو إيش أو بيطلع من العقدة. وبالتالي بدنا نحاول الآن نضع إشارة موجبة ل entering the node وإشارة سالبة ل leaving the node، لأنه التيارات اللي داخلة على العقدة غير التيارات اللي خارجة من العقدة. وبالتالي لما أقول المجموع الجبري للتيارات على كل عنصر من عناصر الدائرة الكهربية بيساوي صفر، كلمة الجبري يعني موجب وسالب. فكيف بدي أميز ما بين الموجب والسالب؟ بدي أقول اللي داخل على العقدة بيكون موجب واللي طالع من العقدة بيكون إيش؟ سالب. إذن لو أنت طلعت على هذه العقدة اللي هي في النص هنا، ففي عندك 5 تيارات، 5 أسلاك. إذا معناته في عندك 5 برانشز، I1 داخل، I2 خارج، I3 داخل، I4 داخل، و I5 خارج. وبالتالي بنطبق القانون العام summation of IN بيساوي 0، وبالتالي باخذ كل العنصر الأول موجب، العنصر الثاني سالب، العنصر الثالث موجب، موجب سالب، جميعهم ايش بيساوي؟ صفر. لو اخذت التيارات اللي داخله بالموجب على الطرف اليسار والتيارات اللي خارجه من العقده على الطرف اليمين بالسالب بتروح على الطرف اليمين بصير بالموجب، فبصير عندي قانون عام the sum of the current entering the node equal the sum of the current leaving the node. إذا كيرشوف وضع أساس رائع جدا للتعامل مع الدوائر الكهربية، إنه
اي نود، وانت عرفت النود هي عباره عن نقطه التقاء تو elements او اكثر في عقده، هذه العقده بنسميها نود. التيارات اللي داخله على العقده تساوي التيارات الخارجه من العقده. combining current source. طبعا المحاضره اللي فاتت كانت تتعلق بالكرنت سورس وقسمناهم الى نوعين. النوع اللي انت شايفه امامك هذا ايش نوعه؟ ديبندنت ولا اندبندنت؟ اندبندنت لانه دائره وفيها السهم. الان لو انا بدي اجي احسب التيار اللي داخل على العقده رقم A، فببساطه بطبق القانون اللي اخذناه قبل شويه. المصدر هذا حيطلع تيار داخل على العقده، هذا التيار تبعه حيكون خارج من العقده، هذا داخل على العقده، وبالتالي بامكاني استبدل الثلاث تيارات هذول باي توتال بيساوي اي واحد لانه موجب، ناقص اي 2 لانه خارج من العقده سالب، زائد اي 3. وفي الحاله هذه بستبدل الدائره الكهربيه تبعتي بباور سورس، كرنت باور سورس، باي تي له قيمه اي تي، وبدخل تيار اي تي يساوي اي 1 ناقص اي 2 زائد اي 3. هذا باختصار بالنسبه لمين؟ للكيرشوف كرنت لو. ننتقل الان الى كيرشوف فولتج لو، وهو القانون الثاني من قوانين كيرشوف. بقول لي the algebraic sum of all voltages around the closed path or loop is zero. اذا القانون الاول كان له علاقه وطيده جدا مع التيار، القانون الثاني الان بيتكلم مع الفولتج اللي هو فروق الجهد على كل عنصر من عناصر الدائره الكهربيه. ف the summation of Vm تساوي زيرو، وهي بمعنى ان المجموع الجبري للفولتج على كل elements يساوي زيرو. ومره ثانيه بذكركم ان الفولتج له بولاريتي، فمره بيكون موجب ومره بيكون ايش؟ سالب. المهم حاصلهم في الاخر بيساوي ايش؟ بيساوي صفر، لانه اذا انت اعتبرت مصدر الطاقه اللي هو الباور هذا الفولتج تبعه سالب، فالاذر اليمنتس ايش حتكون؟ بالموجب، والجهد برضه بيتوزع عليهم، الموجب بيساوي ايش؟ بيساوي السالب. فبالتالي تستطيع انك انت تتاكد من هذه العلاقه انه summation of Vm تساوي زيرو، حيث M هي النمبر اوف فولتجز دروب on in the loop، دروب اور رايز طبعا in the loop. لما انت تاخذ حلقه في دائره وحنشوف بعد شويه، فدائما وابدا بدك تتعامل مع كل element وتشوف الفولتج اللي عليها مع مراعاه الاشاره تاعتها البولاريتي، وبتجمعهم كلهم مع بعض، كل واحده لها قيمه Vm، وبالتالي Vm اللي هي للعنصر الاول، Vm للثاني، فبتصير اسمها V1 V2 V3 V4 لكل عنصر حسب بتمر حسب عقارب الساعه او عكس عقارب الساعه. لذلك لما باجي اطبق انا قانون كيرشوف، انا مخير بوضع اتجاه لللوب تبعتي، هل بدي اروح مع عقارب الساعه او عكس عقارب الساعه. اذا Kirchhoff voltage law can be applied in two ways by taking either clockwise or anti-clockwise. وطبعا كلكم بتعرفوا هذا شيء يعني انتم بناء على خبرتكم بناء على تفضيلكم كلنا بناخذ مع عقارب الساعه، واغلب الدوائر اللي حتجيكم حيكون محدد عليها ايش؟ اللوب اللي بدك تتحرك عليها. اذا ما كانتش محدد فانت مخير تختار اللي بدك اياه. ففي كلا الحالتين the algebraic sum of the voltage around the loop is zero، وفي الاخر بتطلع لك نفس النتيجه، لانه لما انت تاخذ مع عقارب الساعه هذا حيكون الفولتج تبعه بالسالب، لما بتاخذ عكس عقارب الساعه فانت بتروح في اتجاه الفولتج فولتج دروب فبصير موجب. اما اذا رحت في اتجاه عقارب الساعه فانت بتروح في اتجاه ايش؟ الفولتج رايز، فبصير ايش؟ بالسالب. طيب بدي اعطيك طريقه سهله لتحديد فولتج دروب وفولتج رايز. خد بالك معايا، طبعا انت بتطبق القاعده تبعتك summation of Vm بيساوي زيرو على مين؟ على الدائره هذه. هذه الدائره ايش فيها؟ فيها باور سبلاي، فيها element، فيها مقاومه، فيها كمان باور سبلاي. الان بدنا نبدا من النقطه هذه، فالفولتيه هنا ايش بدها تكون؟ زائد ولا ناقص V1؟ بدها تكون سالب. ليش؟ لانه فولتج رايز. اذا انت لاحظ اذا كان اتجاه المرور مع التيرمينال الاول سالب حط سالب، إذا قبلت الإشارة موجب حط موجب، إذا قبلت موجب حط موجب، سالب موجب. هيك أنت بتكون سيطرت على الفولتج دروب وفولتج رايز بالإشارة تاعتها، وهذا سبب سهولة التعامل مع الفولتج دروب وفولتج رايز، بالرغم من إنها أعطت مفهوم اصطلاحي عكس للمنطق اللي إحنا كنا متخيلينه وحكينا عليه.
عشان يسهل لك هذا الموضوع. اذا ايش بقول؟ the sign on each voltage من هدول الخمسه is the polarity of the terminal encountered first. ايش القطب اللي بتقابله في الاول؟ حط اشارته. خد بالك معايا، اول واحد حقابله اللي هو هذا سالب V1 زائد V2 زائد V3 ناقص V4 زائد بيساوي صفر. اذا ايش لقيت الامور؟ سهله. لقيتها من وين اجت هذه القاعده؟ اجت من الفولتج دروب وفولتج رايز. شيك عليهم مع بعض. الانتقال من الموجب للسالب في V2 هذه فولتج ايش؟ لاحظ بالك، موجب سالب، هذا فولتج دروب، اذا موجب. اما الانتقال هنا من السالب الى الموجب فولتج ايش؟ فولتج رايز، فاخذت اشاره السالب. اذا اريح لنا بدل ما نقول، اختصر الوقت، بدل ما اقول كل مره فولتج دروب وفولتج رايز، فقط بمجرد ما تقابل البولاريتي الاولى للتيرمينال الاول حط اشارته وضلك ماشي. وحنطبق هذا الكلام في بعض الامثله اللي جايه بعد شويه. اذا نستطيع اخذ الموجب على طرف والسالب على طرف. اذا صارت عندي V2 زائد V3 زائد V5 بيساوي V1 زائد V4. ونفس القانون اللي طبقناه على التيارات الداخل بتساوي التيارات الخارجه. ايش بقول هنا؟ summation of voltage drop equal summation of voltage rise. وعشان هيك طلعت الاجابه المجموع الجبري بيساوي صفر. وعلى هذا الاساس انبنى قانون كيرشوف الثاني. ناتي الان الى جمع مجموعه من الباور سبلايز. حنقابل كثير من الدوائر فيها باور سبلاي مختلفه. فبقول لي احسب في اي بي ل 3 اندبندنت فولتج سورس. باجد هنا لما انتقل من A ل B هنا في عندي فولتج دروب فولتج دروب فولتج رايز. نطبق القاعده، بقابل موجب موجب سالب. اذا بصير عندي V1 زائد V2 ناقص V1 ناقص V3. اخذت في الحسبان الفولتج دروب والفولتج رايز، والان صرت احطهم بدون ما ايش؟ ما احط اللي هو القاعده. صارت بالنسبه لي مفهومه انه الاشاره الاولى هي اللي بتطبق. لذلك تختصر هذه الدائره ب1 باور سبلاي له في سورس بيساوي V1 زائد V2 ناقص V3 بهذه السهوله. اخذنا التيار قانون كيرشوف للتيار لحال، اخذنا قانون كيرشوف للفولتج لحال. خلينا نشوف كيف الاثنين بيعملوا مع بعض بالتناغم مع قانون اوم. ليش احنا احتاجنا قانون كيرشوف؟ لانه حقيقه قانون اوم لحاله هو قانون رائع، ولكن لا يكفي لتحليل الدوائر الكهربيه. يعني انت ممكن دائره بسيطه فيها مقاومه او مقاومتين وباور سبلاي واحد تستطيع ان تحدد التيار وفرق الجهد. لكن لما تتعامل مع شبكات او دوائر معقده فانت بحاجه الى مساعد لمين؟ لقانون اوم. هذا المساعد اللي هو قانون كيرشوف. والوحده الجايه حنشوف برضه طرق اخرى، لانه قانون كيرشوف برضه بحلش كل الدوائر الكهربيه، بس بحل دوائر كهربيه من نوع خاص اللي حنتعامل معه. حنحل مجموعه من الامثله والتمارين، كل مثال حيضيف معلومه جديده لكم وحيتدرج في الصعوبه. هاي طبيعه الامثله اللي في الكتب. المثال الاول اكزامبل 2.5، الرقم 2 للشابتر الثاني، المثال الخامس في الكتاب. For the circuit in the figure find the voltage V1 and V2. مهمتنا الآن إيجاد قيمة الجهد V1 اللي هو على المقاومة 2 أوم، والجهد على المقاومة V3 اللي هي على المقاومة 3 أوم. ومصدر الطاقة هو 20 فولت. وكلكم بتعرفوا إنه هذه عبارة عن مجزئ للجهد، بمعنى إنه المقاومة حتاخد قيمة من 20 والباقي حيروح وين؟ على 3 أوم، والتيار اللي مار فيهم هو تيار واحد. الآن عشان نحل هذا السؤال بدنا نستعين بقانون أوم، وبدي أفترض أن التيار يمر من الموجب إلى السالب مع خرب الساعة. هذا اتجاه مين؟ اتجاه التيار في الدائرة. اتجاه التيار في الدائرة معناته قيمة التيار I في 2 أوم بتعطيني V1. إذا أنت عشان تحسب من قانون أوم قيمة الجهد V1 عليك أنك تحسب التيار في الأول، لأنه V1 إيش حتساوي؟ 2 في التيار
وفي 2 حتساوي 3 في التيار. ليش كتبت سالب؟ لانه لاحظ هنا اول ما مريت هنا لقيت التيار رايح هيك، فولتج رايز، فاخذت سالب 3 اي. لقيتها لما بطلع على هذه الفي 1 على المقاومه الصغيره والتيار، اما المقاومه الثانيه 3 اوم وعليها نفس التيار. اذا بستنتج من ذلك، وهذا الكلام للمستقبل، انه المقاومه الكبيره بياخذ جهد كبير والمقاومه الصغيره جهد ايش؟ اصغر. لقيتها عشان اعرف انا في 1 وفي 2 لازم احسب قيمه التيار. اذا قانون اوم هنا ما اسعفنيش، ولكن وضح لي انه يجب ان احصل على التيار. اذا بدي اجي استعين بقانون كيرشوف فولتج لو، لانه هذه سنجل لوب وبالتالي معادله واحده بتفيدني. بطبق القاعده اللي اخذناها قبل شويه وانا طالع من العقده هذه اللي تحت البطاريه. اول ما بطلع بلاقي سالب، بحط سالب 20، بتحرك هيك بلاقي زائد في 1، بنزل هيك بلاقي سالب في 2 بيساوي صفر. استخدمت اللون الازرق لفي 1 واستخدمت اللون الاخضر لفي 2، فمجرد ما تعوض هنا وتعوض هنا ايش حيصير معك؟ حتطلع بالمعادله التاليه: substitute for V1 and V2 في داخل المعادله. بكل بساطه بصير عندك سالب 20 ومكان ال V1 بتصير زائد 2i، ومكان السالب V2 بتصير بنحط سالب 3i، فبصير موجب 3i. ايش بيساوي؟ بيساوي صفر. معادله واحده بمجهول واحد. اذا 20 زائد 5i بيساوي صفر. اذا 5i بيساوي 20، اذا الاي بيساوي 4 امبير. اذا التيار المار في الدائره باستخدام قانون كيرشوف الثاني كان 4 امبير. برجع مره ثانيه بعوض في المعادله اللي في 1 تطلع 8 فولت، وفي 2 بيساوي ناقص 12 فولت. وزي ما قلت لك، لو انت اطلعت على المقاومات لو وجدت المقاومه الكبيره عليها فولت اكبر والمقاومه الصغيره عليها فولت ايش؟ اصغر. ولاحظ انه حاصل جمع 8 و12 هي ال 20 فولت، ولاحظ انه سالب 12 فولت لانه القطبيه سالب موجب، لو عكستها اللي هي تساوي 12 فولت بالموجب. ماشي الحال شباب؟ اذا هذا المثال حلقه واحده سمبل سيركت اتعلمنا فيها قانون اوم وقانون كيرشوف مع بعض. نفس القاعده هذه حطبقها، حتزيد علي بس ايش؟ شويه معادلات. خد بالك معايا في المثال 2 6 هذا يحتوي على اكثر من باور سورس. عندي 2 اندبندنت باور سورس، واحد 12 فولت وواحد 4 فولت، وعندي ايضا ديبندنت باور سورس. لما بطلع على هذا باور سورس فولتج سورس، ويعتمد على مين؟ على قيمه الفولتيه المطبقه على ايش؟ على في نوت اللي هي هاي عند 6 اوم. قديش في فولت على 6 اوم؟ قديش الباور سبلاي هذا بيعطي لك فولتج 2 ضرب في نوت. لذلك هذا ايش بسميه؟ فولتج كنترول فولتج سورس. فولتج كنترول فولتج سورس. هذه التسميه اللي تعلمنا عليها في المحاضره اللي فاتت. اذا بطلع على هذه الدائره، ماذا ارى؟ بأرى انه في عندي تيار يتدفق في هذه الدائره مع عقارب الساعه اسمه اي، يقابل في البدايه 4 اوم ريزيستنس، بعدين الباور سورس، بعدين كمان باور سورس، بعدين مقاومه، بعدين مقاومه. لا زالت حلقه واحده. ايش اللي طالب منك؟ طالب منك تحسب في نوت ومن ثم تحسب مين؟ تحسب اي. المره اللي فاتت طلب منك تحسب في فقط، المره هاي طالب منك ايش؟ في نوت اللي هي مطبقه على الستة، وبالتالي عشان تحسب انت في نوت محتاج الاي التي تمر في هذه الحلقه عشان تقدر تحسب مين؟ الفي نوت، لانه الفي نوت ايش بتساوي؟ 6 في اي. احسنت. عشان نحل هذا السؤال خلينا نطبق قانون كيرشوف الثاني. ايش بقول؟ بقول كالتالي: هاخذ تدفق التيار مع عقارب الساعه، وخذ بالك من المعادله. حبدا من القطب السالب للبطاريه من الطرف هذا كالمعتاد. اول ما بطلع بلاقي سالب، ايش بيكون؟ سالب 12، على طول باخذ الاشاره السالبه. موجب، هذه موجب وهنا سالب، هنا بقابل موجب، اذا زائد 4. موجب باخذ بصير اول ما بتيجي هنا ايش عندك؟ موجب، ف2 في نوت. بتنزل لتحت سالب 4، بتمشي هيك سالب في نوت لانك قابلت اشاره سالب في نوت. لو تتبعت المعادله هاي بلاقي انه انا عندي 2 في نوت وفي نوت
بجمعهم مع بعض، وال 12 والأربعة اللي بالأخضر هدول اللي بدي إياه أنا اللي هو قيمة في نوت. وقيمة في نوت إيش بتساوي؟ من قانون أوم عشان أوصل للمطلوب تبعي بدي أعرف قيمة التيار اللي بمر، فبالتالي في نوت اللي أنا بدور عليها هي في الحقيقة الآي خاشة في اتجاه الفولتج رايز من السالب للموجب، إذا صارت سالب 6 آي. إذا الآن من المعادلة رقم 1 والمعادلة رقم 2 بقدر أحصل على معادلة فيري سمبل. إيش بتقول؟ بدي أعوض عن في نوت هنا. أول شيء ال 12 وناقص 4 صارت ناقص 16، والأربعة آي زي ما هي، والاثنين في نوت ناقص في نوت صارت 1 في نوت، والواحد في نوت أخذت ناقص 6 آي. إذا صارت المعادلة تبعتي في أجمل صورة إلها ناقص 4 ناقص 16 زائد 4 آي ناقص 6 آي بيساوي 0. وحطيت لك الألوان هذه عشان تقدر إيش تشوف التعويضات بشكل سهل. طيب سالب 6 و4 سالب 2. طيب سالب 2 بتروح على الطرف الثاني بتصير 2 آي. إذا الآي إيش بيساوي؟ سالب 8 آي. 8 إيه. هلقيت طالما عرفت إنه الآي بيساوي سالب 8 إيه، دخلها هنا فصارت إيش؟ سالب في سالب 6 في 8 48 فولت. إذا أنت عرفت الآن قيمة التيار وعرفت قيمة مين؟ الفولتج. قيمة التيار طلعت بالسالب، هل هذا معناته حلك غلط؟ إطلاقا. هذا فقط إنه التيار هو في العكس. لكن لما اجيت عوضت عن في نوت متذكرينش قلت لكم خدها باشارتها زي ما طلعت. لما اخذتها باشارتها ودخلت على 6 اي بالسالب طلعت لك 48 بالموجب. حنزيد درجة الصعوبة شوية في الأمثلة وناخذ المثال رقم 2.7. Find current I naught voltage V naught in the circuit. الآن بدينا نخش في سيركت مكونة من 2 لوبس وصار عندي في عقدة. أما في المثالين اللي فاتت لما كانت سنجل لوب ما فيش عندي عقد. العقد اللي هي نقطة تقاطع ما بين 2 إليمنت أو 3 أو أكثر. الآن لاحظ هنا إنه أنا إيش عندي current control current source، وإيش عندي هان independent current source، وقيمة الكرنت كنترول current source هذا تعتمد على قيمة I نوت اللي هو طالبها في السؤال. لذلك إذا عرفت أنت I نوت بكل سهولة هتعرف مين؟ الفي نوت، لأنه الآي نوت تنضرب في الأربعة وعندك فولتج دروب هنا. عندك فولتج دروب فبصير إيش؟ الفولت بيساوي موجب 4 في آي نوت. إذا مسألتي صارت سهلة ولا لا؟ سهلة. باجي عند النقطة هذه الأولى اللي هي عند النقطة A وبطبق الكرنت الفيرست اللي هو كيرشوف كرنت لو اللي هو القانون الأول. إذا KCL اللي هي كيرشوف كرنت لو لأول مرة بدي أطبقها هنا. عند النقطة A إيش داخل؟ 0.5 I نوت وداخل عليها 3 وطالع منها مين؟ I نوت. إذا صارت عندي 3 زائد نص بيساوي نص I نوت بيساوي ايش؟ I نوت. لو أخذت ال 0.3 ال 0.5 هذا على الطرف الثاني فصارت ال ايش هذه؟ 1 ناقص نص بنص. إذا هذه المعادلة الأولى بتعطي لك إنه I نوت بتساوي 6 لأنه 3 بتساوي نص يعني بتساوي 1 على 2 I تضرب في 2 أحسنت فبتطلع عندك ال I نوت بتساوي 6. أوجدنا ال I نوت انحلت المسألة. للريزيستنس ال 4 أوم في نوت لاحظ الإشارات هنا مهمة جدا. في نوت بتساوي 4 I وتساوي 24 فولت والإشارة موجبة لأنه زي ما قلت لك في اتجاه الفولتج دروب. نيجي للسؤال 2.8 وهو سؤال محترم جدا لأنه يحتوي على أفكار عديدة. Find the current and voltage in the circuit. إيش بتلاقي عندك هاي؟ هذه السيركت مرت عليكم كتير في أيام التوجيهي وحليتوا عليها مسائل كتير. إيش بتقول؟ voltage source مقاومة one single voltage source. هذا independent. بطلع على الدائرة البولاريتيز هو حط لي إياها ريحني ممتاز جدا. أنا بنفس كتير لما بحط لي إيش البولاريتيز. واتجاهات التيار برضه ريحني. وزي ما قلت لك
لا يوجد اي غبار على موضوع انك تعكس البولاريتيز وتعكس التيارات، لانه في الحل الجبري تبعك الاشاره نفسها هي اللي حتوضح لك. الان find the current and voltage in the circuit. السؤال هذا حيتكرر معك من هلا لاخر السنه، وفي المستقبل القريب حنضيف عليه احسب الباور، لكن خلينا الان نركز على الفولتج والتيار. اول حل بيعتمد على انه في عندي 3 مقاومات بمر فيها 3 تيارات. ليش بمر فيها 3 تيارات؟ لانه في عندي جنكشن او نود بيتفرع منها التيار الى اي 1 اي 2 واي 3. هلقيتها بكل بساطه اي 1 ايش بتساوي؟ التيار في اتجاه مين؟ الفولتج دروب. اذا في 1 ايش بتساوي؟ 8 اي. اما بالنسبه للتيار 2 اللي مار في الفي 2 في ال 3 اوم برضه فولتج دروب. اذا صارت عندي في 2 ايش بتساوي؟ 3 اي 2، والتيار الاخير في 3 ايش عباره عن ايش؟ بيساوي 6 اي 3. بتاكد مره ثانيه ان الاشارات اللي انا حاططها مضبوطه ولا لا. هل جميعا كلهم في اتجاه الفولتج دروب؟ فعلا كلهم في اتجاه الفولتج دروب، اذا الاشارات بالموجب. طيب الان انا مهمتي اوجد اي 1 اي 2 واي 3 باستخدام القوانين اللي احنا بنعرفها. بدي اطبق عند النقطه ايه؟ الكيرشوف كارنت لو. ماذا لدي؟ داخل على العقده اي 1 طالع اي 2 وطالع اي 3. اذا اي 1 موجب ناقص اي 2 ناقص اي 3. اذا حطيت انا المعادله رقم 1. هذه المعادله رقم 1 فيها 3 مجاهيل، بلزمني كمان معادلتين. كيف بدي اجيب المعادلتين الثانيين؟ عندي لوب هنا ولوب هنا، بطبق الكرنت فولتج لوب والكرنت فولتج لوب، فبروح باخذ اللوب تبعتي مع عقارب الساعه ومع عقارب الساعه، وهو برضه حدد لك اياها في السؤال. فانت الان اصبحت مقيد في الحل. بمسك اللوب الاولى، ايش بقول؟ applying Kirchhoff voltage law to loop 1. بدي اياك تتوقع معايا الاشارات. بدي ابدا من النقطه اللي تحت، بطلع هنا سالب 30، شايفين مسألة الطريقه؟ زائد V1، وبعدين بنزل تحت زائد V2، بلاقي حالي وصلت بقول بيساوي 0. نشوف المعادله زي ما انت توقعتها، ناقص 30 زائد V1 زائد V2 بيساوي ايش؟ بيساوي 0. طيب الان بحق لك ايش تعمل؟ تدخل التيار الفي 1 ايش بدك تحط مكانها؟ 8 اي، والفي 2 بدك تحط مكانها، صح ولا لا؟ جيب لي اي 1 بدلاله اي 2، وحتى لو عملت العكس بظبط. هلقيتها ودي لي هذا على الطرف الثاني صارت 30، وودي ال 3 اي 2 صارت بالسالب، وقسم على 8. اذا الاي 1 ايش بتساوي؟ بدي اكتبها هنا على جنب. اذا الاي 1 بتساوي 30 ناقص 3 اي 2 على 8. ليش كتبت على جنب؟ لانه حتلزمني كمان شويه. هلقيتها بالنسبه للمعادلتين هدول بدي معادله ثالثه. المعادله الثالثه يا شباب وين بطبقها؟ على الجهه الثانيه. طيب اللوب 2 بدي ابدا من وين؟ خلينا نبدا من فوق. ايش باجي هنا؟ موجب في 3 ناقص في 2 بيساوي 0. اذا صار عندي سالب في 2 زائد في 3 ايش بيساوي؟ بيساوي 0. هلقيتها نستنتج من ذلك انه في 3 بيساوي في 2. هل انت توقعت هذا من قبل ولا لا؟ المفروض انك توقعت. لماذا؟ لانه هذا الجهد وهذا الجهد على توصيل على التوازي، فيصبح في 2 تساوي في 3 شيء مريح جدا ومسلم به. عوض لي عن في 3، ايش في 3 بتساوي؟ في 3 بتساوي اي 3 في 6 اي 3، وفي 2 ايش بتساوي يا شباب؟ في 2 3 في اي 2. الان قسم على 3 زي ما انت توقعت، فبصير عندك اي 3 بتساوي اي 2 على 2، وعندك اي 1 وهي العلاقه الثالثه. ارجع للعلاقه الاصليه، اي 1 ناقص اي 2 ناقص اي 3 بيساوي 0. الان عندك قيمه اي 1 وعندك قيمه اي 3، فبشيلهم، بشيل اي 1 وبشيل اي 3،
بحط مكان اي 1 30 ناقص 3 اي 2 على 8 ناقص اي 2 ضلت زي ما هي، ومكان اي 3 صارت مين؟ اي 2 على 2. اذا المعادله هذه ايش صارت؟ معادله بمجهول واحد. لقيتها بوحد المقامات وبجيب اي 2 على طرف والثوابت الثانيه بحطها على طرف وبقسم وبختصر، بيعطيني اي 2 بيساوي 2 امبير. بعدين برجع للمعادلات تبعتي اي 1 بيساوي 3 لانه بتروح بتعوض هنا 30 ناقص 3 في ايش؟ في اي 2 2 امبير على 8 بيعطي لك قيمه اي 1. وبالمثل اي 3 ايش بتساوي؟ اي 3 هيها بتساوي اي 2 على 2 2 على 2 اللي هي 1 امبير. وبترجع ايضا تحسب في 1 في 1 ايش بتساوي يا شباب؟ في 1 بتساوي 8 في اي 1. اذا بدك تضرب 8 ضرب 2 في 1 اللي هي 3 امبير ضرب كم؟ ضرب 8. اذا صارت عندي 24 فولت. اما في 2 اللي هي 3 ضرب اي 2 3 ضرب 2 بتساوي 6. وفي 3 اللي هي عباره عن 6 ضرب ايش؟ 6 ضرب 1 هي 6 فولت. هذا السؤال المفروض انك انت ترسمه لحالك على ورقه فاضيه وتعيد حله باختصار بنفس الكلام عشان تتعود على ايش؟ على الحل. مجموعه من الامثله والتمارين اخترت لكم اياها من نهايه الشابتر، وهي كلها تقع في نفس الامثله اللي انا حليتها. يعني هذا السؤال حلينا زيه، هذا السؤال حلينا زيه قبل شويه، هذا السؤال وهذا السؤال، وفي مجموعه ثانيه برضه كمان مسالتين. اذا صار عندي 8 مسائل، لانه هذا الموضوع مهم جدا. وبوعدكم ان شاء الله خلال الاسبوع القادم ناخذ كل سؤال لحال من هذه الاسئله ونحلها مع بعض، بس بعد ما تكونوا انتم جربتوا. وحتى نلتقي في محاضره قادمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.